صباح الخير، يلا على بركة الله. عندي هنا موديل اليوم غندير لكم على الثوب، غدا غندير لكم العكس، غدا نديرو تطبيق في السبوره ياك. اليوم غنطبق على الثوب حيت العباية بغاتها مولاتها مزروبه. كمية الثوب 3 متر، العباية فيها شوية ديال الخدمة، عباية فيها الصديف، ولكن الصديف ماشي بحال هكا كيتحلوا، لا الصديف يعني مفيكسيين. هي راه كتبان لك الباندا، كتبان لك الباندا فيها الصديف والصديف، ولكن هما ما كيتحلوش نهائيا. لا ما غيتحطوش، غيتلصقوا صافي. ثاني حاجة هو انه العباية فيها التقطيعه في الكتاف من الفوق حتى لتحت، والكم فيه واحد اللعيبة. هذيك اللعيبة انا غنفصل لكم مع هادي، تنعزل لكم هادوك البليات بوحدهم مزيان. باش غنخدم دابا هذا الموديل هذا التقليب، وحنا عندنا الامام مسدود. يلا انتم تشوفوا معايا، حلوا ليا بعدا هذا، انتم تشوفوا كلشي ظهر بوحدو. يلا ها غادي تخدمي الظهر هو الاول. غنخدم الظهر هو الاول، واخا دابا تشوفوا. الا مسدود ما كاينش في الخالق، كاينه غير في الاله. على اربعة. حلي هادشي، حلي هادشي، حلو هادشي. الا مسدود يتوطب على اربعة. لا ما غاديش نسد، ما غاديش نسد، ولكن التقطيعه كاينه في الامام والخلف ولا غير في التقطيعه؟ الامام بوحدو. كاينه في الامام وفي جوج سنتيم. شوف البنات، كاين جوج طرق باش غنخدم هذا الموديل هذا. يا اما شوف، يا اما غادي نفصل الظهر هو الاول ياك، وغادي نفصل الامام وغنخلي فيه 6 سنتيم وغنقصها، ولا الا ما بغيتش نضيع الثوب غادي غنخرج بحال هكذا، غنخرج تقريبا 6، غنخلي 7 سنتيم ولا 8 وغادي نفصل الامام ديالي. اش بان لكم؟ يلا باش ما حيت الطبلة اصلا هاد 7 سنتيم ديال ال pli اللي غدار القدام، ماشي ال pli ديال الباندا، ديال الباندا غدار في القدام. غادي نعاود نسدو. صراحة الطبلة ما كتعاونش ياك، الطبلة كتزلق. كنت باغا نفصلو ولكن بغيت نفصلو قدامكم صراحة باش تشوفوا الموديل. غنحيدو الظهر هو الاول باش ما يعذبناش. يلا غنخدم بالطريقة العادية التقليدية اللي موالفه كنفصل لكم ديما. نحيد الظهر هو الاول، الامام غنخلي فيه 7 سنتيم ولا 8 وغادي نقصها انا ديك الساعة. غيضيع ليا واحد 7 سنتيم ولكن ماشي مشكل، ماشي خسارة فيكم. بارك الله. يلا سير، كاين. يلا جروا. اول حاجة غندير، يلا البنات ما تبقاوش ليا على الطبلة، حيد حيد، هزوا شطايطكم من هنا، هز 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 صافي. يلا هذا البنات راه كريب، ماشي اسمو، ماشي داك روزا وداك التخربيق، كريب الزوين ديال كوريا. يلا صافي مزيان، حطوا شي طبله تما وطلعوا عليها داكشي اللي شايط، طبله ديروا عليها كلشي. اول حاجة بعدا كناخذ الوقت ديالي الكافي حتى تنقاد الثوب، ماشي زرب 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 في الاخر كتلقاي راسك مخربقه داكشي. غادي ندير ليها هنايا البنات، غادي ندير 49 ولا نقدر ندير حتى 50. غندير 50، غندير 50 في الجلايل صافي، غندير 50 في الجلايل مزيان. وغادي ندير في الطول السيدة كتلبس 140. نعم ماشي مشكل، اصلا حنا هنا راه نطلعوا فيه. هنا فين عبرت الجلايل صافي، درت 50 صافي. الثوب اصلا كبوب والسيدة باغا الكلوش، غادي ندير ليها الطول عندها 140، اصلا واقيلا كتلبسني 140، غندير ليها 101، 100، ندير ليها 142. ملي غنبداو الفصاله من الفوق، علاش ما نبداش من التحت؟ الجلايل الحمد لله منين قلنا الصباح هذا تكونوا مبوقات. نبدا من هنا، نبدا من البلاصة المسدوده. نبداو على بركة الله. غندخل ب 8 وغنهبط بجوج وغادي نقور. السيدة عندها في الكتاف 39، غندير ليها 20 صافي، غندير ليها 20، ندير لها 40 تما، ندير لها 20. منين جبت 20 النص ديال الكتاف غادي نهبط ب 3 سنتيم وغادي نطيح الكتف. ديما هادي كنديرها، غادي نهبط ب 42، عندها في ارتفاع الامام 42. اش اللي كيتحكم ليا في ارتفاع الامام؟ الصدر ديال الكليانه، ماشي رقيقه ولا غليظة، لا ممكن تلقايها رقيقه وتلقاي تبارك الله عندها الصدر وكتلقاي الارتفاع ديال الامام ديالها كبير. ردوا البال. واحد المعلومة، بعض المرات كتكون شي وحده كتصيفط لك شي عبارات من اسمو، كتصيفط لك شي عبارات من مثلا من البعد، وكتقول واش كتصيفط لك، حنا الاغلبية ما كيخدموش هما بارتفاع الامام، كتصيفط لك مثلا دورات الصدر كتصيفط لك فيها مثلا 120، ملي كتجي كتعبري كتلقاي فيها مثلا 30. ردوا البال، راه بعض المرات. راه واخا كتلقاي 30، ها هي دابا هذه راه لقات دوره الصدر ديالها صغيرة، ولكن عندها فهمتي. ردوا البال، ردوا البال بحال هاد الحوايج هادو. شحال قلنا؟ هبطنا لها 42. وضد زوينة، نوضي ما تطلعوا جالسة اللور. شفتي؟ هي انا ساكنة في ال quatrième، راه ال première. اش قلنا؟ 100، هبطنا ب 42. غادي نصدر. لاباس عليكم. سديها فاش زوينة دابا سدي. عندها 123، 123 اللي عندها في دوره الصدر. غادي نقسم 123 على 4 وغنزيد لها 1، 61 61. غادي نعاود نقسمها على 2، هي 62، هي 62. زيد هي 30 ونص، يعني غنخدم ليها ب 2 وغنخدم ليها ب 31، نخدم ليها ب 31. صافي. دابا انا غادي غنحط النقط، من بعد غادي نحولهم. غادي نهبط ب 15. مازال انا عندي تقطيعه، عندما تشوفوا الفرق بين ال corsage العادي وبين ال corsage اللي فيه التقطيعه. عندها في دوره الحوض 125، غنعاود نشدها 125. اش غندير ليها؟ غنقسمها على جوج وغنعاود نقسمها على 4، تعطيني 62. 62 غنقسمها على جوج تعطيني 31. غندير ليها عندك جربي surtout الطفلات، غندير ليها 32. صافي مزيان. حطينا الكتاف، دوره الصدر، دوره الحوض، الجلال. عندي انا تقطيعه جاية من الكتف وداخل ودايزه من الصدر ودايزه من الحوض ونازلة. ولكن بلاش معلمه. نعم المعلمة. هذا ياك، هذا الظهر. واش التقطيعه كاينه حتى في الظهر؟ في كلشي. اري ليا التقطيعه كاينه في الامام وكاينه في الخلف. نبدلو هاد ال couleur. يلا زيد. غادي نجي لهنا وغادي نزيد شحال؟ غنزيد 2 سنتيم. Normalement ملي كتكون عندي التقطيعه كنزيد 3 سنتيم، جوج وحده. دابا تخيلوا معايا قميجتي مقطعه، واخا سنتيم يمشي من هنا وسنتيم يمشي من هنا، ها جوج ياك، على واحد ديال الخياطة اللي كيمشي هنايا. انا في الكتاف كنزيد ديما جوج. علاش؟ حيت في الكتاف اصلا انا ما كنزيدش واحد الخياطة، يعني الكتاف غنزيد 2 سنتيم. صافي. وهاد 2 سنتيم كنزيد كنطيح الكتف ديالي. بحال قلتي مثلا عندي 20، شحال غندير في الكتف؟ 22، جوج ديال الخياطة. Normalement كتكون 3، ولكن حنا ملي ما كنزيدوش الخياطة في الكتف كنديرو غير جوج. اجوا معايا لهنا. هنا شحال غنزيد؟ 3. انا زايدة واحد الخياطة، يعني شحال غنزيد؟ جوج. جوج. بحال دابا مثلا ال cliente عندها 30 ياك، شحال غنزيد؟ عندها 30 في دوره الصدر، شحال غنزيد ليها؟ 3. برافو، غنزيد لها 3. واحد الخياطة، واحد ديال الخياطة ديال الجنب وجوج ديال الخياطة ديال التقطيعه. يعني شنو هي القاعدة؟ هي دوره نصف. منين كتكون عندي اش؟ منين كتكون عندي التقطيعه كندير دوره الصدر مقسومة على 4، مقسومة على 4 زائد 3، واحد الخياطة، واحد الخياطة ديال الجنب وجوج ديال الخياطة ديال التقطيعه. فهمتوا دابا كيفاش؟ هكذا مزيان. لتحت ما غندير ليه لا تقطيع والو، حيت اصلا راه درت ليه 50، انا déjà درت ليه 50 هكذاك. واضح؟ زدت درت corsage عادي، زدت جوج في الكتاف، زدت جوج 3، حيت انا déjà زدت واحد. صافي، زدت جوج في الصدر، زدت جوج في هذا. اش غندير دابا؟ غنعبر شحال عطاني هذا الخير. هذا عطاني 34. هاد 34 غنهزها نحطها هنا، سواء عندي التقطيعه ولا ما عنديش، داكشي اللي عندك في الصدر كتحط كتهزيه. انا هزها نحطها هنايا وغادي ندي هاد النقطة اللي عند هادي باش ندير التركيز. عطوني craie ديالي اللي كنت خدامه به اصلا، خضر هذا داير بحال ناشف. صافي. شحال عند السيدة في الكتاف؟ درنا ليها 20، 22، ولكن حنا نخدموا على العبار الاصلي. لا نخدم على العبار الاصلي. القاعدة اش كتقول ليا؟ كتقول لك وحده بوحده، كتشدي الكتاف كتقسميهم على جوج، كتزيدي ليهم جوج، كتزيدي لهم جوج، هي 22. ولكن انا شحال عبرت ليها؟ درتي ليها 20، درتي ليها 20 الاول، زدتي ليها 23. يعني 23 اش غندير ليها؟ نحطها نيشان، نحطها نيشان. برافو عليكم، عرفتي بدي نجليكم وتقولوا شوفوا جوج ولا. يلا شوف، زدتي الكتاف تصنتوا ليا، الكتاف زدتي جوج، زدتي 5، زدتي 6، ما كيهمكمش، ما عندوش علاقة بالتركيز. الكتاف نقصتي جوج، نقصتي 4، ما عندهاش علاقة بالتركيز. شحال عند السيدة في الكتاف؟ في الكتاف صافي، وكتزيد ليها شحال عندك انت كتبان لها في الكتاف؟ كتبان لها 40، 40 قسمه لي على جوج، ما كيهمكش انت، ما عندهاش علاقة بداكشي، ما عندهاش علاقة باش زدتي في الكتاف. عليكم السلام. شحال درنا لها في الكتاف؟ 20 20 20 زائد شحال؟ جوج. علاش زدنا لها جوج؟ حيت ال taille عادية يعني ما غليظة، ماشي غليظة ولا. صباح الخير. غادي نجي لهنا، غنجي لهنا، ما غنجيش لهذا، غنجي لهنا. هذا راه بحال ما كاينش والو. صافي. غادي نجي ل 22 وغادي ندير التركيز ديالي. اول مرة كتشوفوني كندير التركيز عادي. صافي. غادي نجي لهنا وبشحال غندخل؟ غندخل بجوج يا ال cintrage. هادي ما عندها علاقة بالتقطيعه. غادي ندير corsage ديالي عادي، حيت حنا normalement غادي ندخلو هنا. دابا راه زدنا جوج. دابا شنو غندير؟ غندي هاد النقطة بطريقة دائريه، ياك؟ غنديها عند الحوض، من عند الحوض غادي نمشي لعند الجلايل. الجلايل راه درت فيه 50، واخا غياكل ليا الثوب بزاف، ولكن السيدة خصني نطيح لها الموديل كيف ما هي بغات في الصورة. واضح؟ هاكا. غادي نجي لهنا. حاجة اخرى عاوتاني، باش ما كثر الجلال باش ما كتكثر الطلعة. صافي، باش ما كثر الجلال باش ما كتكثر الطلعة. نشوف هنا تقريبا شحال طلعت ليها. طلعت ليها قولي 6، قولي 6. صافي هكذا. دابا حنا غنطراسيو اش؟ غنطراسيو ديك القطعة. كيفاش كنطراسيوها؟ اول حاجة غادي نشد الكتاف. فين هما الكتاف؟ ها هما، من هنا لهنا عندها. كنشد المترو ديالي وغندير ليه بحال هكذا، كنقسم على جوج. مزيان. ها الاولى غنجي لهنا، ماشي هنا، غنجي لهنا وغندخل ليها ب10 ولا ب9، 10 ولا 9 صراحة على حسب الكليانه. كانت الكليانه رقيقه كندخل ب8، كانت moyenne كندخل ب9، كانت غليظة ما بين 11 ولا كندير هكذا. كنقولوا حنا الفرق بين الرافضتين، ها بين الحلمتين هادوك. صافي، بين هنا وهنا، وداكشي اللي عندي كنقسمو على جوج. دابا ملي غنجي نعبر، هي راه عبرت لها صدرها راه ما يخرج لها عبر اخر. المهم انا نعبر صدري، حيت التقطيعه البنات كيخصها تجي بحال هكذا، كتجي فوق هنا، ما خصهاش تجي هنا، ما خصهاش تجي هنا. الا جات لهنا راه بحال مسلفاها عن جارتك، فهمتي؟ خاصها تجي فوق من الصدر. الا كانت هربانه شوية هنا ماشي مشكل، ولكن باش تجيك مثلا هنايا في الجنب ولا تجيك هنايا كتبان الخياطة لا. يعني شحال دخلت هنا؟ دخلت لها ب10. غنجي عاوتاني للحوض غندخل ب10 وغنجي لتحت. لكم الاختيار، يا اما كديري النص يا اما كتدخلي ب10. صراحة النص هو كيجي زوين. النص غادي ندير لها بحال هكذا، ندير هكذا، غندير 50 وغادي نعبر 25. 25 جليتكم ياك؟ لا لا مزيان. ايوا صراحة هنا فاش خصنا دابا المسطره، هنا فاش خاصنا المسطره. شدوا معايا مزيان، شدي. انا ديال الحاجة الوحيدة فاش كنخدم في المسطره غندي هاد النقطة عند هادي وغندي هاد النقطة عند هادي. كتسمعوا بالبانسات، البانسات ياك؟ بحال هكا في التقطيعه فاش كنديروهم. كاينين البانسات اللي كيداروا بلا تقطيعه او ما نوريهم لكم، ما كنديروهمش لاي موديل، كنديروهم للكليانه اللي عندها الخويه في الظهر، طابليات. المهم شوفوا شكون كتخيطي. هادوك هي كتخيطيهم، هادوك كتقطعيهم. مشيتي اهلا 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 وسهلا. شوف البنات البانسات كفكرة، اما انا ما عنديش ليها بانسات. صافي. البانسات اشنو هما البانسات؟ البانسات هما واحد التقطيعه كتجي هنا، كتجي في الصدر ياك، كنطلع فيها ب 10 ولا ب 12 ولا 11، وكننزل ب 10 ولا 11 ولا 12، وكنخرج بواحد وكندخل بواحد، ومني كنكون كنقطع كنخويها. هادي غنديرها لكم ان شاء الله، ماشي دابا. صافي، غير باش ما نجليكمش. كدار في الصدر ماشي في الحوض. واضح باقي الدرس ياك؟ واخا شوية واضح. فين مشيتي به نيشان؟ واش من هنا؟ من تما، من هنا مشيت لعند هذا، ماشي من هنا. فين؟ ماشي من هنا، لا كنصل النقط عندي. شوف النص في الكتف ياك، نديرو دغيا درس مراجعه. توبيت نيتو على جوج، درت corsage ديالي عادي. صافي، عندي تقطيعه. فين ما كتكون عندي التقطيعه كنزيد 3 سنتيم الا في الكتف، الكتف وحده اللي كنزيد 2 سنتيم. كنجي لكتفي كنزيد فيه 2 سنتيم، كنجي للصدر كنزيد فيه 22، كنجي للصدر كنزيد 3 سنتيم، كنجي للحوض كنزيد 3 سنتيم. الجلال درت لها 50 حيت السيدة باغا كسوه روج. التقطيعه قسمت الكتاف ديالي على جوج، دخلت من هنا ماشي من هنا، دخلت من هنا ب 10 سنتيم، نقدر ندخل حتى ل 12 الا كانت الكليانه غليظة وصدرها عريض. جيت للحوض دخلت ب 10، هنا قسمت الجلال على جوج. هاد النقطة ديتها عند الصدر، ديال الصدر ديتها عند الحوض، ديال الحوض ديتها عند الجلال. فين حطيتي العبار باش قلتي شدي هنا وقسمي على جوج؟ اين عبار؟ قلتي كتشدي وهذا من هنا لهنا، من هنا لهنا، الفرق بين الرافدتين ياك. كديري من الصدر للصدر داكشي اللي عطاك كتقسمي على جوج، هو اللي كتحطي لل client. نقطعوا واضح على بركة الله. هنا دخلت ب8، normalement كندخلوا غير ب7، ولكن الصدر مسدود هنا مسدود، ولكن راه حتى القدام غيكون مسدود، حيت القدام راه غيتفينا غير عادي، يتفينا بال biais، ما يكون فيها لا كل حتى حاجة. دابا هادي غتبقى راه فيها التقطيعه، ولكن انا غنخيطها قدامكم دابا باش تشوفوها ياك. فيها واحد التقطيعه كتخيط، هادي كدار بزاف للعيالات اللي ما كيبغوش الصدايف اللي كيتحلوا ليهم. كاينه دابا المرة كتجي بغات موديل ديال الصدايف ولكن ما فيهاش تسد تحل تسد تحل، وخاصة دابا بحال هذا المشكل دابا ديال هكا. شوف شتي المشكل ديال المشكل ديال الصدايف كيتحلوا، اغلبية العيالات ما كيبغوش. انا نيت ما كنحلوش، ولكن كتجي معايا في الوقت كضطري انك خصك تلبسي ال body ما يتحت في الحال، ولا شدي الصدايف لصقي شي حدا شي ديال هاد المقاس ديالي الجعينات. دابا يغضب علينا حتى هو. انت ولا الجعينات حاضرينك يا اختي، حاضرينك. عبا البنات الا ما شدو هنايا ملي تكون كنقطع، شوف البنات ردوا البال، ملي تكوني كتقطعوا بداو ردوا البال لهذا، راه عرفتي علاش؟ ما حد هذا كيطلق وكيجر اللي كيطلق ريوغي خارجين، ردوا البال. هذه الاستاذة اللي خدم لك. بحال هذا شوية دابا انا يديا راه بجوجهم زوينين باش ما تقلقوش عليا. لا لا والله ما نتقلقوا على بخوصه. شوفوا بجوجهم زوينين، هي انا ولفت انا هذا كبير، ولفت انا هذا كبير. نتوما البنات الا كنتو كتقطعوا ما تبقاوش تحركوا الثوب من بلاصتو، الثوب ما كيتهزش نهائيا فوق من الطبلة، كاينين شروط ديال القطيع، الثوب ما كيتهزش من الطبلة، انت دوري انت تحركي والثوب يبقى بلاصتو، انت دوري بالطبله. تقولي لي ما عنديش طبلات الفصاله، كاينين الدفوف، كاين contreplaqué، كاين عطا الله. غادي نشد ثوبي ما غنقطعوش ياك، ما غنقطعوش. علاش؟ نفصل عليه الامام، نفصل عليه الامام. حافظ الدروس انت العام الجاي نجيو كتقري معايا صافي. نحل انا صدقت الراس قالت الله. دابا حنا بينا نستاجيو ليك صافي. العام الجاي غادي شحال وحده كانت عندي على الفيديو تاعك، شحال وحده كانت عندي وهذا ودابا خدامه كتعلم والله العظيم. غادي نخرج نعلمها مازال. علاش انا كنقول لكم الفنيت، كنقول لكم راه ما بقاتش غير تعرفي ياسمو، تعرفي غير طلع 8 طلع، راه حتى الطريقة ديال التعامل، الطريقة ديال الهضرة، الطريقة ديال بزاف. الانسان راه الا بيعلم خصك بعدا تحببي الانسان في ديك الحاجة، ماشي انت اصلا جاية طالع عليك الدم وبديتي تعلمي الناس، ما يمكنش. راه كيشدوا منك الطاقة السلبية، راه كنجيو هنا واصله فينا العظم وما كتبينيش صافي، كتعطي دير البشرة تعطيها للناس. يلا ما علينا. دابا هذا ظهر ياك، ماشي ظهري ظهر البياسه غنشدها وغنجمعها. l'avantage ديال الفليت هو انه كتجمعي البياسه بكل اريحية، ماشي كتخافي منها تخسر ليك ولا تعوج ولا. غادي نجيو للامام، واخا هذا غياكل ليا الثوب بزاف، ولكن ما في خيار. نعم هاد الجهة هادي نقطعوها وواحد الجهة نفصلوها في هاد الجهة باش ما يضيعش لينا الثوب. اش غتقطعي؟ هاد البياسه coupe princesse نقطعوها ياك، ناخذوا منها واحد كيولي جوج طراف، نهزو طرف ونحطوه هنا باش ما تضيعش لينا، باش ما يضيعش لينا الثوب. نحطوه زعما هنا ونقطعو عليه. ايوا فهمت انا فهمت، ولكن غادي نتخربقوا واش فهمتي؟ غادي يضيع سمعتي؟ غيضيع. حيت انا اصلا coupe princesse، هاد ال coupe هادي ماشي princesse، هاد ال coupe هادي ما كنفرقش هذاك على ديالو. انتم غتشوفوا الا مشيت فرقتيه غادي تجري، غتولي مدرسه مع ما كنفرقوش على ديالو، غادي نقطع وغنمشي راسك في الكتف. عرفتي اش قالت لكم؟ قالت لكم علاش اصلا انا هذا غنستغلو فهمتي؟ انا هذا غنستغلو عندي باقي البنطلون ما عندي، فهمتوا اشنو قالت لكم؟ قالت لكم علاش ما نحيدش واحد الجهة نقطعها ونجي ونديرها هنايا، وزعما البلاصة الاخرى نديرها. هي حل زوين، ولكن ما عمري صراحة ما نقدرش نغامر، خلينا في داكشي اللي عرفنا. اما هو راه حل زوين. غير بحال دابا بحال هاد الحوايج هادو اللي شي حاجة اللي ما عمرك جربتيها خصك تجربيها، شي حاجة اللي ديالك. ها جربي تعرفي الاغلاط اللي درتي وتكوني بوحدك، ما يكونش معاك شحال من وحده. الشوعه على المباشر. والسيدة شاريه لك 1600. شري عاوتاني تبخر الحليب داك عندك. والله الا ديال السروال. سكتي راه كتبان وكتحيد من اليوتيوب. يلا البنات دابا غادي نعبر 7 سنتيم حتى 8 صافي. غادي نعبرها à part الحاشية، ندير 7 à part الحاشية. كما قلت لكم انا هاد 7 هادي راه خصني نخرجها من هنايا، ولكن انا غنقصها واخا غتضيع ليا في الثوب ما عنديش مشكل، حيت الطبلة غادي تعذبني. انا غنوريها لكم façon، انا غنوريها لكم غدا ان شاء الله. فكروني ما نفصلوش لكم بهاد الطريقة هادي، نفصل لكم بالطريقة ديال نخرج 7 باش تفهموا اكثر. صافي غادي ندير 7 من الفوق حتى لتحت. كدو معايا الثوب هذا غنتنيه ما غاديش يضيع. عرفتي علاش؟ الا ما خرجش ليا الكم طويل تما راه غادي ندير ديك القطعة وداك. المهم عطا الله ما يدار. انا حاجة وحده اللي كنركز عليها في الفصاله هو انه يخرج ليا الامام والظهر. الكمام ما كنلقاش فيهم مشكل نهائيا. راه شفتوا داك النهار واحد الموديل فصلناه هذاك ديال العذاب، وفي الاخر ايوا راه البرد هذا صاحبتي لبسي غنجيبو غدا ان شاء الله. بس درنا 7 سنتيم à part الحاشية. الحاشية البنات ما كتبقاش نهائيا في الثوب. وغادي نهز الظهر ديالي. اشنو كان هنا في الاول؟ كان الجلايل. دابا غندير الكتاف. الا مشيتو درتو الجلايل هنا مشى الثوب بحال كي درنا بديك ما تعرفي يقول لها الراس ديالها دير الجلا وتبقى تطلع فيه. باش انت كتعرفي بنادم اش كيفكر راسو شنو في راسو. انا باش اخترت كتجي الافكار. الافكار شوف كي ولا داير الافكار المدمرة هذيك اللي كتجيكم نتوما. يلا البنات غادي نحاول انني غادي نطلع تركيزي ياك قدر المستطاع. شوف ها صحاب الشريعة قتلتوني انايا. صافي البنات غادي نحط هاد الثنية هادي مسدودة على 7 سنتيم. لا ما كاين لا فنيته لا والو. يلا حيد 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 قد الثوب قد الثوب. شد بالفنيت شد 3 متر 3 متر حيتي ها الفنيت. اش باقي تما؟ باقي الكمام باقي البنات. البنات سدو بالفنيت سدو بالفنيت سدو بالفنيت. طلقوا هذاك. غادي نطلع الثوب كي قالت لكم صاحبتكم قدر المستطاع. غنطلع الثوب حتى ما يبقاش شوفوا ها ما تخليش حتى حاجة ما تخليش. صافي ما ضحكت عليك الزينة ما ينقض صافي البنات. شوفوا ها شنو درت دابا. حيدت درت 7 سنتيم ديال الباندا وغادي نقطع بحال هكا مزيان مزيان. صافي مزيان ماشي مشكل. صافي مزيان. عاونوني هي بيديكم حيت الطبلة صغيرة. الا ما كنحسب واحد شي وحده فيكم تجي وتبدا تهز ورقة وسير وتكتب لي فيما قلت مزيان دير 1 2 3 4. تحسب شحال مزيان. كنقول الا كنت كنفصل. اش غندير دابا؟ غادي نقطع خوه بحالو ياك. هنا غنمشي direct. علاش ما طلعتيش؟ فين غنطلع؟ هنا بجوج. فين؟ لا لا قولي نزلت ماشي باش تفيني على قبل ال finition ديال. خلوها تسول خلوها تسول. لا كتسالي. قالت لكم علاش ما طلعتش. انا دابا باقي زوينة كنفصل سلمى هي في الظهر. الظهر غنمشي direct. امتى غنخلي ديك اللعيبة ديال اسمو هي ملي غادي نبي نقور الامام. صافي البنات اللي طاحت ليها شي سؤال في دماغها وحيرها تسول. راه شحال وحده انا بتسول حشمانه. علاش كتحشم؟ لا انا غلطت فيها وصافي دابا الدماغ صافي فاش درتها غتسول. غادي نشد لك انا كي دابا صافي صافي شوية على شوي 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 صافي. انا راه دخلتو على 7 جمعي لي هادشي. يلا لا وقعدي بيت ليكي. دابا ندعي عليك وانا مازال ما فاطراش، تجيك الدعوة باق عافية ما توصلش. هذه الدعوة ديال الجوع راه كتجي direct. وبعدين الله، وبعدين الله، اش غندير به دابا؟ شوف اش غندير به وبعدين الله. جمعي كلشي. فرشخك. يلا اش غنديروا دابا البنات؟ غادي نقطع. قطعي كلشي مجموع. اييه، الا ما شفتي من حتى صبعك هنا، داك الصبع اللي مشى كيحرك ليا الثوب، انا الصباح كنقول لهم ما تحركوش الثوب. انا باش نحيد لك باش اش غادي تحيدوا بعدين؟ شوفوا البنات، هاد التقطيعه هادي غادي نقطعها صافي. تمشي حتى في الظهر. غتمشي في كلشي، ياك؟ مزيان، يلاه بسم الله. ظهر قدام. ظهر قدام. ديما كنشوف هاد التقطيعه مزيانه. يلا حنا جبدناه من الوسط. شوف هاد البنات، اسمع، شوف، اسمع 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 اسمع، رد البال، رد البال. اش غندير؟ لي 2 سنتيم. 2 سنتيم، علاش؟ غنقول لك علاش. باش ما يتلفوش لك الطروفه. عرفتي الا مشيتي تقطعي ديك 2 سنتيم مشى كلشي. اوه هي نوري، ما كتبقيش تعرفي مازال من هاد الطرف، من داك الطرف، ما كتبقيش تعرفي مازال اش كتجمعي واش ما كتجمعيش. يمشي للسورجي، يمشي هكا. ها غيمشي للسورجي، غتخيطيه هو الاول عليه، دير السورجي. بينا الخطر. الخطر، والله الا الخطر. شوف البنات، استنى. خلاتها وحده كتقرا عندي. قدام اللور. خلاتها وحده كتقرا عندي ذاك العام، قالت لك لا لا، قلت لهم دابا هذا غيعاود يتخيط، قلت لك واش داك قطعية. شوفوا، غتسولوني على السورجي، كتسولوني على السورجي، هذا ما غاديش مول السورجي حتى تخيطيه، عاودي جمعية. غير البنسات ولا كلشي؟ لا، كله كله، وكتخيطي فيه 1 سنتيم صحيحه. علاش؟ حيت راه غنعسو وغندير ليه واحد الخياطة صافي. غنوريكم كيفاش. غير منين تبي تخيطي ردوا البال باش ما يشدش لكم الثوب وباش ما يجيكمش دوك التكميشات ديال التشراب. شديه بالفنيتات، واش هو كان لاصق فوق، ايوا رديه لخوه. ما تقوليش ليا لا علاش جاني، حيت هذوك التكميشات الا مشيتي تشربتي الثوب واخا كتصلح كتبقى لك التقطيعه مكمشه. يعني غتجلسي الارض بشوية عليك وغديري الفنيتات وغادي تلصقي، تردي هذا بلاصتو مزيان. دابا شنو غندير؟ غادي نلصق هذا الطرف بلاصتو. انا هنا راه لاصق، راه باين، شفتو؟ ها هو راه باين الظهر، ها حنا حيدناه. جمعي هذا، ها الامام، الامام حتى هو غادي يتلصق بلاصتو. حاجة واحدة اللي غادي نزيد على الامام، اشنا هي؟ خويره وندخلوا. خويره ديال الامام والتركيز، وغادي نقص 6 سنتيم من واحد الجهة باش تفهموا كيفاش. نجيب عطا نقور التركيز، بسم الله، نحفر هذا التركيز هذا معايا انا البنات. يلا باديني التركيز، غنقسمو على جوج وغادي ندخل بواحد وغادي نحفر هاد البليصه هادي. هادي كتحيد ما كتبقاش. اي فصاله. اي فصاله كيف ما كانت، عصرية، بلديه، الصبليونيه، كيف ما كانت، قرضي هاد العجب حيديه. ديال القدام ماشي الظهر. بعض المرات كيكونوا بعض الموديلات كتفصلي كتبداي بالامام هو الاول، ياك؟ وكتهزي الامام. غنوري لكم ان شاء الله، عندي واحد الموديل فيه صراحة فصلتوها البارح في المحل، فيه تقطيعه في الظهر، فيه واحد التقطيعه في الظهر، فصلت الامام ياك وفصلت عليه الظهر. اش درت؟ راه ملي كتفصلي الامام راه ما كتحفريش وما كتقوريش القدام حتى كتفصلي الظهر عليه، ديك الساعة كديري في الامام داكشي اللي بغيتي هكذاك. مزيان، غادي نجي دابا لهنايا ياك وغادي نقور هو الاول، بما انه غيتسد يعني القليلة القليلة غادي نهبط بواحد 9 10، انا غندير 10، غندير 10 سنتيم. وغادي شحال درنا هنا؟ 7 ياك؟ ندير 7 ديالي نعلمها وغادي نهبط هنا. هنا فاش غنهبط ب 10، نهبط ب 10 ديالي. ما نمشيوش قوروا هنا، ها في بيت قوري، ها العنق، شفتوا؟ ردوا البال البنات لهاد الحوايج هادو. الباندا. هذيك باندا، سمعتي؟ هذه راه باندا. بعض المرات كنقول لكم هبطوا كتمشيو تهودوا ليا هنايا وكتخلوا هذا لاصق، هادشي اغلط خايبة. اتفق، الباندا غندير لها بحال هكذا ما نقطعهاش، وغادي نجي ها كوري، ال col راه كيكون لاصق في الكتاف ماشي في الباندا. وبحال هذا الموديل هذا البي باش غيتفينا صافي. وغنقص هاد الباندا هادي هكا، ما تخليهاش كبيرة. هادي اللي قلتي لي قبيلة علاش ما خليتيهاش، هاني خليتها اختي صافي. يلا دابا غادي نحل توبي وغنشوف فينا هو الامام وفينا هو الخلف، فينا هو اليمين وفينا هو اليسار. فين اليمين وفين اليسار. الثوب ديال بحال هكا ياك. غادي نحيد. حنا العيالات فين كتكون الباندا؟ هذه كتكون الفوق، هذيك يعني هذا شنو هو هذا؟ هذا اليسار، اليسار، اليسار. مناش غنحيد 6 سنتيم. شوفوا لي فين هو اليسار وفين هو هنا اليمين. ها هذاك اليسار. شوفوا لي فين هو التركيز، شوفوا هذا التركيز، شوفوا هذا التركيز، شوفوا غير التركيز. هذاك الوسطاني، شوفي الجهة اخرى، شوفي هذا التركيز. ها هو هذا هو اللي هذا. شوفي وجه الثوب بحال بحال. ها وجه الثوب، ها الوجه ديال الثوب. طاب شوية عليكم وشوفوا بحال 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 هنا بحال هنا، غير هو العيالات كيلبسوا. هذاك هو اليسار اللي عندك، هو هذا اليسار. يعني غنحيدها من هنايا، من هنا مناش غنحيد اسمو صافي. حيدي اليمين هاد الجهة، هاد الجهة هادي ياك هي اللي كنحيد منها الباندا، وهاد الجهة خصها تبقى فيها الباندا. فراسكم انا واش كندير من اليمين لليسار، وضحكوا عليا ولا قطروا ريوسكم كيديروا ليا، كنولي كندير مناش كناكل. واش هادي انا ما جات لا بقرايه لا كتبغي تركزي ديك الساعة. كنبغي نركز، فعلا ما خليتيش هذوك 2 سنتي وكانت تضيع. فين؟ لا لا ويلي ما خليتوش هادي، لا ردوا البال البنات. اش غندير دابا؟ غادي نجي لهنا، ها باش زوينة الباندا. غنجي لهنا وغادي نعبر، غادي نعبر شحال؟ حنا عبرنا 7 ياك، غنعبر 6 صافي، غنعبر 6 سنتيم. شحال هنا؟ ديروها 5.5 باش تبقى لي ديك 1 سنتيم. 7 بالحاشيه ياك، هاد 7 هادي غنحيدها، هادي غادي نحيدها، ما خصهاش تبقى، خاصها تبقى عندي في بلاصة وحده. ولكن راه خليت واحد الخياطة، شفتوها؟ شفتوها البنات؟ عندكم تاكلوا واحد الخياطة، راه الا كليتوها راه بيجيكم. ولكن علاش تحيدي هاد الباندا؟ انت غتعرفي علاش، حيت هاد السيدة هادي ما بغاتش الصديف، بغات الصديف مسدودين. هذا راه درس جديد. يلا غنقطع، ردوا البال البنات، خصها تقطع هادي تكون قاده، ما تكونش ما درتيش الصبور. لا حتى الغدا، غدا ان شاء الله غندير لكم في هذا، غندير لكم درس باش يبقى عندكم، حيت انا هذا مولاتو العشية جاية ليه وما بغيتش نفصلوا بوحدي في المحل، بغيت نشاركو معكم واخا شوية صعيب عليكم. زوينة استاذ، ولكن زوين باش ما درت لكم الحاجة شوية صعيبة، باش ما مزيان. هذا دير هذا الحزم بيه صافي هكذاك. ندوزو للبلطه اللي مهمة، ولا غادي نخيط انا غير هاد الجهة هادي باش تفهموا صافي. نفس الطريقة اللي غنخيط بها هذا غنخيط بها الجوية كاملين. صافي شوية اللي مولات الكاميرا. ملي كنبغي نخيط كنحط الوجه على الوجه، البنات عاونوني، كندير الفنيتات. بالنسبة لكم نتوما شوفوا، ها بغيتو ديروا الفنيت، بغيتو ديروا الفنيت ويلصقوا وتخيطوا عليهم، ديروهم بالطول، ديروهم طوال. البنات لصقوا لي حتى الطرف ديال الجهات الامام. يلا خيطوا نتوما، خيطوا صافي. يلا صافي البنات، احنا خيطنا، احنا خيطنا. شوفوا ها، شوفوا الخياطة المعوجه ديالكم، شوفوا اش خليتوا ليا. ردوا البال، راه هو راه كان لاصق، راه ماشي درنا بلاصة كبيرة وبلاصه صغيرة. ها هو رجع كيجيكم بحال هذا الشكل هذا ملي كتخيطي ياك. شوفي كيجي كيعطي واحد المنظر زوين. بغيتي تخليه هكا ما تعاوديش عليه الخياطة، خليه. بغيتي تعاودي عليه الخياطة راه كتكوني انت déjà شاده سنتيم هنايا، شدي سنتيم. الا ما شديتي سنتيم راه كتجيك ال pièce عريضة، راه شوية هنا وشوية هنا راه كتجي ال pièce عريضة. اش كديري هاد الخياطة هادي؟ كنقولوا حنا كنعسوها. كيفاش كتنعسيها؟ كتشديها كتنعسيها التركيز. هاد الخياطة هادي كدير ليها بحال هكذا وكتعاودي فوق منها باش كتبان لكي واحد الخياطة هنايا، كتشوف واحد الخياطة كتبان هنا، ولكن خاصك تنعسي هاد الثوب هذا بحال دابا هكذا، تنعسيه لجهة التركيز، ماشي تنعسيه لهنا. كتبين جهة التركيز على الوجه ولا من اللور؟ انا صراحة كنعاودها على هنا باش يبان ليا، باش كنركز، ماشي كنعاودها على هنايا بحال هكا. كنرد الخياطة لهنا وكنبقى كنمس بيديا وكنعاود الخياطة من هنايا. واضح؟ نفس الطريقة اللي درت لهذا غنديرها للاخر. عطوني الامام، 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 هذا الظهر، شدي الظهر انت عندك. ها الامام، الامام تا هو غنخيطو، حبسي تنخيطو تا هو. يلا الشباب، يلا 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 حبيباتي. دابا شنو غنديرو؟ غادي نديرو الوجه على الوجه. هو دابا تفرجوا ليا، فين هو هذا؟ عرفتي اش درتو؟ لا درنا مقلوب. اش درتو الشو هذا؟ التركيز مع التركيز. هذا اللي مقلوب، هذا اش درتو يا الشو هذا؟ اش درتو؟ حلو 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 شوية هنا في اليوتيوب. هادشي غير انتو خيطو كلشي في يمين ولا ما عرفت كلشي يسار. هادشي غير في الفنيدات كنت كنشد الماكينة. لا ماشي هذا، ماشي هذا، هذا خصو يتخيط هكذا. يلا دابا مزيان، شوف دابا مزيان. ها دابا ملي غنعرف راسي بانني ما قلبتوش، هي منين نحط الوجه على الوجه ياك، هذا راه مفيني وهذا مفيني، ويجي التركيز مع التركيز. يلا البنات دابا غادي نجي لهنا، وهذا الشيء بطبيعة الحال راه غيتسرجا وغادي يسمو. دابا ملي غادي نجي نحط هذا على هذا، اشنو غيبان لكم؟ شايت الثوب، شتي شايت حيت نقصنا. دابا غادي نجي وغادي نخيط من جهة التركيز من الجنب. لا ما نخيطش من الجنب، خيط هذا كله كله. هنونا هنونا، حيت يا قعدي يا قعدي. غادي نجي ها باش زوينة هاد اللعيبة هادي. غتقولي علاش خليتي هاد اللعيبة هادي؟ غنحطها هنايا البنات. الحاشية راه ما محسوباش، الحاشية انا راه غنقطعها. غادي نجي وغادي نخيط، ركزوا معايا مزيان. دابا غنديروا واحد البنطه، كنقولوا حنا البنطه الكاذبة، كنتي ديما هاد البنطه هادي صراحة زوينة زوينة هادي. كيبانوا الصدايف، كيبانوا الصدايف، ماشي كتعطي منظر صدايف، صدايف ديال بصح بالبنطه بكلشي ديالهم هما مسدودين. شوفي معايا وقدي معايا. دابا انا شنو اللي خاصني نزيد على هذا؟ غنمشي نسورجي ونحيد الحاشية صافي، وغادي نلصق. وعندكم هذه يجيكم مشرب، ها الباندا هذه ماشي اللعب، الواجهة الباندا، الباندا الا مشات تعوجات ضربك البرده الشعيبيه يعني. شربي غير واحد داك الدواء الزرق زوين صافي. هاني لصقتو. اش غندير؟ شنو البلاصة اللي فيها هذا؟ شوف غنقلب توبي، عرفتي هنا مع قطعه قطع هاي ما يدوخ والو، يدوخوك انت اللي يلاه باديه دابا اللي غادي يسمع. شوف عندي هنايا اش شنو هي هذيك 6 سنتيم، انا زدتو وغادي نحطو على 6 سنتيم وغنخيط. هذيك كدرتو فيا بعينيكم. واضحة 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 عندك انت. هي صعيبة. شوف ها حيدت 6 سنتيم ياك، لصقت اسمو. دابا هاد الخياطة هادي غنحطها فوق من ديك 6 سنتيم، غنحطها هكا وغادي نخيط هكا، غنخيط على ظهرو. اروا ليا اروا ليا هاد الخياطة هادي، ردوا منها البال مزيان. عرفتي علاش؟ ما خصهاش مكرشه، ما خصهاش تجي معوجة. بشوية عليكم ياك، ان شاء الله تراسي شوية. لا غتراسيو وما تجبديش بلاصة، وما تجبديش وما المهم راه بانضه هادي باش ما تجيكيش معوجة صافي. غتحاولي تشوفوا البنات. انا غنوريكم كيفاش غادي تخدموا وانتم في الدار هكا بالفنيتات. غتراسي وشدي بالفنيتات هو الاول. هي راه خدمتها ساهله. الطريقة هذه كنديروها في les manteaux ياك. بعد دابا نتوما راه ملي غتشوفوا الطريقة غتقولوا والله الا شافت فلانه لابسه هذا الموديل ولكن ما فهمتوش اصلا كيفاش مخيط ياك. ملي كتقلبي البياسه من الداخل او كاينه خياطة والموديل مسدود والموديل فيه بنطه وانت ما عارفاش راه بيحمقك كي دارت ليه ما عرفتش. نقلب ها بنطه بنطه مدفونة، بنطه مدفونة. شتيها ها شتي كيفاش كتجي على هذا الشكل هذا. السلسلة ولا شي حاجة مداخليه بحال كاينه السلسلة. الطريقة هذه حنا كنديروها بحال كاينه السلسلة صافي، بنطه مدفونة. دابا هذه غادي نشدها وغادي نحط عليها لا كتكون مسدودة مسدودة راه ديك انا درت الفنيتات. الفنيتات بانهم صدايف. لا صدايف. شوف البنات حتى وحده فيكم ما هزاش صديفات ياك؟ وناري يا صاحبتي نتوما مالكم؟ عرفتي البنات اللي كانوا كيقراو عندك كاينين عندهم العقاد، عندهم الصديف، عندهم العقيق، داكشي خصو نتوما خياطة صاكك. دابا نلقى عندكم نتوما نلقاها كنينيكس ولا الريحة ولا داكشي اللي خصو يكون عندكم. ارا الزينة، ارا الله يخطيكم كناري والله العظيم البنات خصو يكون عندكم داكشي، ماشي مشكل باش تفهموا غير كفكرة وصافي. هزوا معاكم شوية الصديفات، هزوا معاكم شوية، ديروا داكشي فاسمو. راه عرفت ولكن ما تتعرفوش دابا كنكونوا خدامين هكذا ما كتعرفيش الوقت شنو شتي كيفاش كيجي صافي. وكديري الصديفات هكا كتطرقيهم فوق من البياسه. ها مزيان. هي راه كيبان لك اصلا هو منين كتخيط الا ما كديرش الخياطة ما كديرش. لا كاين ها هي كتكون باينة، هاد الخياطة اللي كتكون باينة ديال الداخل، لا من برا ما كديرش الخياطة لا حتى حاجة. لا الصديف كيشدوها، هادي اللي كتكون هاد الخياطة هادي هي اللي كتبدا تبان لك. هاد الخياطة الاولى ما عرفتش انا هنا وحده هادي. شوفوا فين ما كاينه الفنيته راه كاينه الخياطة، خياطة وحده اللي كتبان. الصديف راه ملي كتكوني كتخيطي راه كتشديها كتشدي كي كلشي، هذا الامان من تحت. والله يا اختي الله ضروري، لانه لا لبسناها غتجيب هكا. لا عرفتي اش قالت لكم؟ عرفتي اش قالت لكم؟ كديري غير الفوق. اسمع فهمتي شنو قلتي؟ زعما الصديفه واش غندير ليها هكا؟ لا الا درت لها هكا تبدا تطلع لك، غادي نشد بها هكا، غنشد البياسه كاملة الفوق بحال هكا بحال هكا، غنشد ليها البنده الفوق. دابا هاد الفوق هو البنده والتحت هو هاد البنده التحتانيه، غير غادي نفيكسيها صافي. مفهوم؟ كتجي زوينة شدوها هكا الصديف راه لا كتجي زوينة كتجي واعرة. من بعد اشنو غندير البنات؟ الامام اللي فيه الخدمة راه باين، غادي نشد ظهري حتى هو غادي نخيطو، وغادي نحط الظهر على الظهر وغادي نخيط عادي ونلصق الكمام ونلصق اسمو. واضح؟ شكون اللي ما فهمش؟ كمام عاديين، الكمام فيهم واحد اللعيبة واحد البلية صراحة فيها الخدمة، هذيك غنديروها في درس بوحدها. انا غادي نفصل دابا كمام عاديين ولكن غادي نخلي هذيك اللعيبة حتى من الكل غادي يكون فيني. الا غنديرها لكم هنا اصلا. هذا ملي غنبدا نخيطو انا غنخيطو هذا في الدار، غندير ليه فيديو في الدار وانتم راه خيطتو قدامكم، يعني ما كاين حيت ضروري خصني surjet، ضروري خصني. دابا شنو هما الدروس اللي كندير لكم هنا pratique غادي ندير لكم هنا، فهمتي؟ لكم غادي نعزلو، غادي نصورو غنعزلو هنايا. انا الحوايج اللي كندير لكم هنايا في l'atelier اشنا هما الحوايج اللي باينين، كيفاش تلصقوا الكتاف، كيفاش تلصق اسمو الحزام، الباندات كذا. اما بحال هكا pièces الناس راه خصهم يتسورجاو وخصهم الخدمة. اشنو غنديرو دابا؟ اش بقى لينا؟ غادي نجي لاش اش بقى؟ مازال ما كملناش. سولتوني على العنق. العنق البنات ملي غنخيطو غادي نقطع هذا وغادي نفيني لها العنق داير بال biais عادي. ال biais داك النهار حضرتو ليه ولكن غنديرو لكم ضروري ال biais تخدموه. راه البنات داك النهار جاو الاربعاء خدمتو لهم في الصباح. غادي نعبر اش التركيز عندي 31. البنات الله يجازيكم بخير حيدوا لي هذا الشيء شوية ياك، تحيدوا خدوا خلطه على الاخر، حيدوا لي هذا الفنيت وجمعوا لي بياسي. فين هو التوبليشات؟ فين هو الظهر؟ هذا شنو؟ هذا الظهر، هذا شاط، هذا شاط في الفوق، وهذا فين شاط؟ هذا شاط في التحت. ونكملوا لكم ديالنا. حيدوا حطوا هادو فوق من البيرو باش ما ياكلوش، باش نعرفوا اش اللي شاط واش اللي ما شاطش. ردوا ثوبنا اصلا كيف كان هكذا ياك، هكا كان الثوب ياك، هكذا هكا كان الثوب. اشنو بقى عندي انا في الموديل؟ وشاط هذا في داك الفوق اللي ضايع. اش بقى عندي انا في هذا الموديل هذا؟ بقى عندي كمام، بقى عندي ال biais صافي. يعني الكمام غادي نجي لهنايا وغادي نفصلهم في نفس، غنفصلهم في نفس ال sens ديال الثوب، ولا غادي نقلب، ولا غنقلب هكذا. غنحاول نحيد هادي. غادي نشد الثوب اللي بقى ليا وغنثنيه على شحال؟ على جوج. ولا غادي نجي لهاد البلاصة هادي. هو صراحة لكم من الاحسن انه يتفصل هنا باش كيبقى لك هنا مسدود، ولكن ما عنديش من غادي نفصل هكذا. نثني توبي، نحيدو الفنيت، نثني توبي على 4. لكم علاش كيكون مثني؟ شكون ما كتعرفش تفصل لكم البنات؟ مازال كيغلبني السادة، كيغلبكم. يلا ركزي معايا، ركزوا معايا، ركزوا معايا، ركزوا معايا. يلا فهمتي هاد الدرس اللي درنا دابا شوية. دابا نتوما شوفوا علاش كيجاكم انت انا ما دخلت. اللي جاه صعيب. اللي مازال ما شافش ال corsage، corsage صافي. توبي مثني على جوج، غنعاود نثني على شحال؟ نثني على 4. مزيان هكذا. عقلتوا على العبار اللي عبرت؟ كانت 31 اللي عندها ياك، لا 29. شوف البنات كنقلب هنا واش الثوب ياك ما هربان. كيفاش يكون هربان؟ ملي غندير هكذا ما خصش الثوب يكون هربان، راه الا هربان راه كتمسي بيديك، راه كتمسي الخوا. عطوني الطباشير. حليمة قومي قومي، يلا غادي نهبط 15. جلسي حليمة، جلسي لا سخفينه. غادي نهبط بشحال؟ 15. اسمها 15. كنهبط ب 15. ها هي شوف مثني على 4، ماشي ديما كنهبط ب 15، مرة كتكون 15، مرة شحال كتكون 13. كنهضروا على الكبار والصغار 9 8 9 11 10 12، فهمتي؟ كل على حسب العمر ديال البنية. شحال عندي في التركيز ديال القدام؟ عندها 31، عندها 31 ديال القدام. غنقسم منها شحال؟ جوج. هي شحال؟ 29. غنعبر هنا 29. ها هي. وغادي اش؟ نقسموها على جوج، راسميها. ها هي. وغنقسمها على شحال؟ كندير ليها بحال هكا. شوف هاد البنات، ها 2 متر كاع على جوج. صافي. هنا عينك ميزانك. شحال باش دخلتي؟ شحال باش دخلت؟ شحال صبري، شحال باش هبط؟ 15. هبطت ب 15. شحال عبرت لها في التركيز ديال القدام؟ عبرت لها 31 ياك. شديت لها التركيزات القدام وبقيت لها 31. نقصي لي 31، نقصي منها جوج، 29. عبرت من هنا لهنا 29. صافي ماشي ضروري، ماشي من هنا الصراحة. هنا فيها 25، كتعبريها مايلة. واضح؟ هاد 29 غتقسميها على جوج. باقا انت ناعسه ياك؟ راه شتك ناعسه على الطريقة باش كتهضري باقا ناعسه. يلا فاقتي، هي مع فقتي لقيتي لكم ياك. يلا غادي نقسم هنا على زوج وغنقسم هنا على زوج. هنا الفوق، فوق الكتف، وهنا تحت الكتف. ردوا البال البنات نتوما خاصة المبتدئات. هاد الفوق هذا كنطلع بواحد، كاين هنا اللي كيطلع حتى بجوج وهنا كيهبطوا بواحد. انا كندير غير واحد. هنا غنطلع بواحد، كنفوت النقطة الوسطانيه وكنزل بواحد. نعبرها زعما طلعت بواحد، زعما ماشي زعما طلعي بواحد، طلعي بواحد، ماشي زعما طلعتي بواحد. اجي نقول لك دابا هي راه مولفه، راه عارفه منين اجي. الطباخه اللي كطيب في عراسها كتشوفها كتهز بالمعلقه، كتهز الحرقوم وكديري بيديها ها العين. صبري حنا نشوفوا واش هاد واحد شحال هي هادي. طلعي بواحد كندير ليه. شوفي نقول لك واحد الحاجة، سبحان الله العظيم، منين العين ربي راه حنا راه خلقنا كلشي ذكيين، ما كايناش شي مرا مكلخه، غير كاينه اللي مكلي كتخدموا كل واحد كيفاش تيخدم العقل ديالو. كاين اللي تينعس، كاين اللي تيخدم، ولا وحده فين كتخدم عقلها. سمعتي؟ ما كاين لا هواية. انا شوفي اخيب صنعه ما كنتش كنحملها هي الخياطة. غنقولها لك انا امي راه خياطة، انا منين صغري حليت امي لقيتها خياطة، كرهتني امي في الخياطة. على 11 عام كتحطني بالعصا كنخدم العقاد. غنقولها لكم كرهت الخياطة وكرهت الخيوط وكرهت، رغم انني كبرت بهم، واش فهمتي؟ وكنت كنكره الصنعة. ولكن واحد النهار سبحان الله العظيم، نهار ربي كيبغي لك واحد الحاجة، واحد الرزق يجيك من ديك الحاجة. راه ما تقوليش لي لا وانا هواية، واش شحال وحده الهوايات. انا الا جيت الهوايات اللي عندي متعددة وماني ما تابعاهم، واش فهمتي؟ هذاك الشيء هي الرزق. ولكن الخياطة كتبغي اللي يبغيها، وانا ما كنتش كنبغيها وبغاتني. انا ما كنتش كنبغيها وبغاتني. انا ما بغيتيش ما تعرفيش. لا لا انا قريت التكوين. شوفي نقول لك، انا قريت التكوين ياك، كنت انا الكسوله في التكوين كمل والو، كنمشي غير لاش دخلت داك التكوين باش نخرج ندير ناكل في العشرة وداك l'ambiance ديال التكوين، وما كنتش ما نجحتش نهائيا. وكنت كسوله في القسم، ما مسوقاش، ما حاملاش الخياطة، ما الاستاذ كيشرح انا ماني كاع في هذا العالم. ما الخياطة الصيفه ما راه شوفي، راه منين كتحطك الظروف انك تعلمي واحد الحاجة راه كتبعيها صافي. داكشي سبحان الله العظيم الرزق، كيما كتجي ليها حتى بغيتيها باش الرزق وربي كيسر لك، وربي سبحانه وتعالى. وقفنا هنا في هذا المجمع، راه مكتاب لينا غادي نوقفوا هنا. داكشي شوفي حنا راه غادي بالمشيئة ديال الله سبحانه وتعالى. يلا يعني ماشي الحاجة واحد غدا غدا نلقاك انت كطيبي في العراسات ولا ها انت ما تطيحش. لا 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 ما تقوليش هكاك، لا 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 شوفي ما عمرك ما كتعرفيش الوقت، ما كتعرفيش الوقت شنو هي كتحلف لا الوقت، ولكن اللي انا كيفاش ما دابا نتوما قطعتي ياك. هادشي علاش هادشي هاد الجماعة كاملة علاش كنقولها لكم، باش ما تحطميش تقولي وانا ما عنديش مع الخياطة ما غنتعلم فيها والو. لا لا لا، كلشي غتعلمي ليه، غير ديري حاجة في دماغك راه غتعلمي ليها. رجعوا للدرس، عايز عليكم الجماعة. غادي نهبط شحال 30، انا هبطت ب 30 صافي، غادي غنهبط ب 30 الطول ديال ال col كتعبريها من هنا لهنا صافي الدنيا واخيره. استاذ ديما تيكون فيه 30، ديما كتكون 30 نص ليل الا كانت شي وحده عملاقة. يلا عندها الدورة ديال الدراع، السيدة عندها 42. البنات كنركز على هاد الدورة ديال الدراع، الدراع كنعبر للسيدة. هادي ردوا البال. انا بعتا هاد اللحم انا بعتا الا كانت البياسه مزيره من الدراع كتخنقني. 42 نقسمها على جوج هي شحال؟ 21. غنحط ليها 22. غنقول لكم علاش. انا باغا من غير الخياطة باغا ندير ليها ديك الباندا هنا وندير ليها لكم شوية مفخفخ صافي. غندي هاد النقطة لعند هادي، غندير الطول ديالكم، الطول ديالكم غندير ليها عندها 55، غنحط ليها 55. شفت انا هادي يديها بحال صغار. انا عرفتي خليتي الباندا، بين ديال الباندا، بين ديال الباندا، ولكن انا غندير ليها 60. عرفتي علاش غندير ليها 60؟ حتى نتاكد من ديك الباندا كيفاش غادي نفصلها ليها، فهمتوا؟ اللهم البال راه اللهم يجيني طويل ولا يجيني صغير. هنا غادي ندير ليها 20 صافي. درت هنا 20 وغادي نهبط. دابا نتوما شوفوا فيا، نساو بانه كاين واحد الكم، نساو بانه كاين الكم صافي، بانه كاين هاكم عادي. الباندا تنشركها معكم بوحدها. يلا هاني درت 55. ولا كانت ديك الباندا هي صغيرة، حيت انا الموديل ماشي حدي داصصت هادشي اللي هنا دوخني صافي ميكت عليه، حيت انا مش طويل حتى الصباح ما حققتش نهائيا في الموديل كيفاش. اللهم يكون كيفاش داير، اللهم يشيط ليا نقص العبارة الباندا ولا بغيتي ولا خصك. ايه كنتخيلكم البنات، واش انا قالبه هذا ولا شنو؟ كنتخيل دابا هاد المقص هذا كتقطعوا به الثوب غليظ. ماشي خصها كاع لي ديالنا كبار ولا صغار ما فهمتش. الثوب غليظ شوفوا، الا عندكم الثوب غليظ وعندكم مقص عيان غتبداو تقطعوا بورقه بورقه. فهمتوا كيفاش؟ فهمتوا شنو هي الورقة؟ كتهزي الاولى وكتهزي الثانية، واخا كيكرفسكم ولكن ما عندكم ما ديروا. هذا لكم اش بقى خاصني ال biais. ال biais البنات راه ساهل، ما فيش ال biais راه كتفصلي غير ثوب داير. ال biais ان شاء الله غادي يكون هاد الايامات صافي. غالبا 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 غدا اليوم الا خيطت هادي غالبا غدا غادي نجي نخيط ال biais هنا معاكم باش تشوفوه وباش تخدموه. واضح كي جاكم بالدرس؟ زوين ان شاء الله غنعاودوه. واعر ما واعر والو، زوين ان شاء الله غادي نعاودوه. ان شاء الله غادي نعاودوه على التطبيقي، غاديروا لي التطبيقي في الدرس، وراه اللي ما فهمتش غتعاود تزيد تفهم. وحنا هذا راه غير درس جا في الطريق، اما نتوما راه باقي مازال خاصكم زعما شحال من حاجة باش ندير لكم التقاطع وندير لكم هذا. ايوا السلام عليكم، يلا.